أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى، لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كالمهل يغلي في البطون، كالمهل يغلي في البطون، كغلي الحميم، خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم. كالمهل يغلي في البطون، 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 كغلي الحميم، خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم. ذق إنك أنت العزيز الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمالئون منها البطون، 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 فمالئون
فمالئون منها البطون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا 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 إنما يأكلون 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 في بطونهم نارا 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 والبطن عليه نارا والبطن عليه نارا والبطن عليه نارا والبطن عليه نارا إنما يأكلون في بطونهم نارا إنما يأكلون في بطونهم نارا إنما يأكلون في بطونهم نارا والبطن عليه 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 نارا والمعدة عليه نارا عليه نارا عليه نارا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار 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 أولئك ما يأكلون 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 في بطونهم إلا النار بسم الله يبتل كل سحر في البطون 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 بسم الله يبتل كل سحر في البطون
بسم الله يبتل كل سير في البطون. بسم الله يبتل كل سير في المعدة. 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 بسم الله يحرق كل سير في البطون والمعدة. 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 بسم الله يحرق. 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 بسم الله يحرق كل سير. بسم الله يحرق كل سير في البطون والمعدة. بسم الله يحرق كل سير في البطون والمعدة. بسم الله يحرق كل سير في الأمعاء. بسم الله يحرق كل سير في الأمعاء. بسم الله يحرق كل سير في الأمعاء. بسم الله يحرق كل سير مأكول. بسم الله يحرق كل سير مأكول أو مشروب. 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 اللهم فك كل سهر في البطون. اللهم فك كل سير في البطون. اللهم فك كل سير في البطون والمعدة. اللهم فك كل عقدة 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 في البطون والمعدة. اللهم فك كل عقدة. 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 ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة. واحلل عقدة. واحلل عقدة. واحلل عقدة. اللهم احلل عقدة. اللهم احلل عقدة في البطون والمعدة. اللهم احلل عقدة. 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 بسم الله يخرج. بسم الله يخرج كل سير في البطون والمعدة. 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 بسم الله يخرج. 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 بسم الله يخرج كل سير في البطون والمعدة. بسم الله يخرج كل سير في البطون والمعدة. بسم الله يخرج كل سير في البطون. بسم الله يخرج كل سير في البطون. بسم الله يخرج كل سير في البطون والمعدة. بسم الله يخرج. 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 يخرج من بين الصلب والترائب. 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 اللهم أخرجنا. اللهم أخرجنا. اللهم أخرجنا. اللهم أخرجنا. اللهم أخرجنا. اللهم أخرجنا. اللهم أخرجنا.
اللهم أخرجنا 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 يا قوي يا متين يا ذا الجلال والإكرام اللهم أخرجنا اللهم أخرجنا اللهم أخرجنا اللهم أخرجنا اللهم أخرجنا ربنا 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 أخرجنا اخرج منها مذموما مدحورا اخرج منها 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 مذموما مدحورا فاخرج منها قال فاخرج منها قال فاخرج منها فإنك رجيم قال فاخرج منها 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 فاخرج منها فاخرج منها فاخرج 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 اخرج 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 منها مذموما مدحورا اخرج منها مذموما مدحورا اخرج منها مذموما مدحورا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين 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 وإذا مرضت فهو يشفين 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 يخرج من بطونها شراب مختلف ألبانه فيه شفاء للناس يخرج من بطونها شراب مختلف ألبانه فيه شفاء للناس يخرج من بطونها شراب مختلف ألبانه فيه شفاء للناس أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيكم الله يشفيكم الله يشفيكم بسم الله يرقيكم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما.